بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله. خوتنا، نتمنى تكونوا بخير وصحة وعافية إن شاء الله. اليوم سوف نقوم بإعداد هذا الجدار الخاص بالحمام بالنسبة لإخواننا المبتدئين في مجال تركيب السيراميك. طريقة سهلة وبسيطة. تابعوا معنا الفيديو حتى الأخير. اول حاجه نقوم بها لازم نوزنوا الجدار تاعنا باش نعرفوا الجدار اسكو راه مايل لبرا ولا راه مايل مقلوب لداخل. نوزنوه بميزان تاع ماء ولا ميزان تاع خيط، والمسطره غادي نستعملها تكون على حسب الارتفاع تاع الفايوس اللي غادي نخدموه بهذه الطريقه بهذه الكيفيه. باش نعرفوا البلاصه اللي تستحق لاصاج بزاف والبلاصه اللي ما تستحقش لاصاج بزاف، لانه الا بدينا تركيب السيراميك مباشره والحيط هذا مقلوب مايل لبرا، كل ما ترتفع كل ما تبدا تسترجي في الفايوس. وحنا باش نتفاداو هذا المشكل لازم نهيئوا الجدار تاعنا مليح. الان رايحين نملؤوا الجدار كومبلي كله. بالنسبه للمقادير تاع البغلي، براوة رمل اصفر 10 سيمه، ولا براوة رمل اصفر براوة رمل اسود جران مشكلة سيمه، باش الدريساج هذا ولا الزيتون يكون حرش ميكونش نص. باش الفايونس نلصق فيه مليح. نلقوا الجدار كله. اول جدار نخدمو خليطه وحده في اول جدار، وحده في وسط الجدار، وحده في اخر الجدار. بعد ما قمنا بملء الجدار، الان نجيو لاول جدار هنا نخدمو البليطه تاعنا هذه، نخدموها الاتجاه هذه تاع الالومنيوم ونيبو، حيت انه انها تكون نيبو. نخدموها بهذه الطريقه.
بعد ما خدمنا الاولى في اول الجدار، الان راح نخدمو الثانيه في وسط الجدار. لازم تكون نيفو، تكون باش الجدار يكون مستقيم. نخدمو الثانيه، نعاود نخدمو الثالثه في اخر الجدار، ثاني هي تكون نيفو. طريقه سهله وبسيطه. بعد ما خدمنا الخليط نتاعنا، الان نستعملو المسطره هذه. المسطره هذه تكون تحكم من اول، تحكم في الاولى وتحكم في الثانيه، تكون بين المسافه اللي بين الاولى والثانيه، تكون احسب المسافه اللي بيناتهم. ونبقاو نفينو، ما نضغطوش بزاف على الرجله. نحيدو البغل الزايد. من بعد نملؤوها الفراغات تاع الفراغات، نتبعوهم نملؤوهم وما نفوتو بالله تاع المسطره تاعنا كيما هو باغي. بعد ما نملؤو الفراغات الحفر اللي كانوا باقيين في الجو، نعاودو نحطو المسطره، نفينو الجدار تاعنا. دايما الرقدة تكون على حسب المسافة اللي بين الخليطة الأولى والثانية والثالثة. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، شكرا جزيلا. ما تنساوش تقدموا لنا دعم، اللي ما هوش مشترك عندنا في القناة يشترك في القناة فضلا وليس امرا، وذلك دعم المزيد وما هو افضل للجميع.
اللي عنده أي استفسار ولا أي سؤال تركوا لنا في تعليق، وشكرا جزيلا.